كنرحب بكم من جديد ونتقسم معكم طريقتي في الطهي او الطبخ في اكياس الفرن، يعني البلاستيكات او الساشيات اللي كيتباعوا خصيصا ديال الفرن. كتقدري انك طيبي فيهم، كطيبي فيهم الدجاج، اللحم، خضره، مرق، اي حاجه عندك ممكن انك طيبيها فيهم. كتجي نتيجه الطهي فيهم زوينه بزاف. انا هنا في هذا الفيديو غادي نحضر فيه الدجاج بعد ما كتختاري. انا هنا اختاريت بحجم صغير شويه، ما تيكونش كبير بزاف باش ما ياخذلكش وقت بزاف في الفرن. الدجاج بطبيعه الحال بعد ما تكون يعني كنقيتيه، انا هنا نقيته بالماء الحامض وسكينجبير وخليته مترقدو مزيان والملحه. من بعد ما كتنظفيهم كتخليهم يتسقطوا مزيان، من بعد عاد كتستعمليهم. والخضره كتختاري اي نوع خضره عندك. هنا فقط خدمت غير بالبطاطا والبصله، وكذلك غندير حتى بالروز. وبطبيعه الحال هاد الساشيات اللي كيتباعوا خصيصا ديال الفرن يعني كطيبي فيهم، متوفرين وموجودين، يعني ماشي شي حاجه جديده كاينه من شحال هادي. بالنسبه للروز اللي غادي تطيبي فيهم الروز بعد ما تكوني يعني غسلتيه مزيان وتصفى، مابقاش كيبان هذاك ولا كيبان الماء تيخرج صافي ونقي، غادي تغسليه وتخليه يتقطر. من بعد تخدمي به الشرموله او صلصه ديال الدجاج اللي غنستعمل هنا عاديه. درت فيها ضامه ديال الزعفران وضامه ديال البنه، الملحه، البزار، سكينجبير، السودانيه، معلقه او الفلفله حاره، شويه الثومه وشويه القزبر يابس، شويه الزبده وشويه الزيت وشويه الماء باش نخلطوا هاد الصلصه هادي. يعني درت انا صلصه عاديه، توابل عاديه. ممكن ديري صلصه بنكهه اخرى بحال ديال الزعتر، ديال اليازير، يعني اللي بغيتي اللي تعجبك ممكن انك تخدمي به. كدهني هاد الدجاج بهاد الصلصه هادي مزيان، ومن بعد تخليه هذاك الدجاج يرتاح على الاقل ساعتين باش ياخذ الطعم. غتحضري هاد الساشيات هادي بطبيعه الحال كما سبق ذكرت بانهم متوفرين وموجودين. كتاخدي بالحجم اللي يناسبك، يعني فيهم القياسات، كاين الصغار وكاين الكبار اللي بغيتي. هنا غادي نستعمل معهم البصله. انا هنا خدمت غير البصله بوحدها. ممكن ديري الخضره والدجاج، تقدري ديري الخضره واللحم. اللحم اللي كنتي غادي تستعمليه في اللحم لازم يكون اللحم قطع صغيره، ويكون اللحم ما ياخذش وقت بزاف. هنا درت البصله درت ملحتها شويه، ودرت انا هاد الكيس هذا هز لي غير دجاجه وحده. درت الدجاج ودرت فلفله حاره، وكتضيفي غير ديك الصلصه اللي بقات، كتضيفي لها شويه الماء وكتصبي عليها. ممكن انك ما ديريش هذاك الماء لان هي من بعد هذاك الدجاج كيطلق مرق كثير. بعد ما تسدي الكيس مزيان لازم ان يكون مسدود مقفول مزيان. كتكي شويه، يعني كديري ليه تقيبات باش يتنفس في الفرن. بالنسبه للروز، هنا الروز هنا درت ملحته، درت الملحه والبزار، شويه الزيت، درت ورق الغار، ورقه سيدنا موسى، درت عويد ديال القرفه، درت شويه الزعفران. ممكن انك تضيفي اي توابل تعجبك، ممكن تضيفها مع الرز. بالنسبه للرز هنا ما ديريش بوحدو لانه ما غاديش يقدر يطيب لك مزيان، غادي يكرم وينشف. انا هنا ما بانش لي في الفيديو الروز درت معاه واحد القطعه ديال الدجاج، هذيك درتها باش انها هي اللي غادي تطلق هذاك الماء، وهذاك الماء هو اللي فاش غيطيب لنا الروز. يعني نصيحه ان الروز ما ديريش بوحدو في الصاك في بلاستيكه. اما غديري مع قطعه ديال اللحم يكون صغار، واما غديري معاه الدجاج، واما غديري معاه الخضره، لان هذاك باش هما اللي غيطلقوا لنا السائل باش الرز يطيب. الا درتي بوحدو ما غيطيبش، بالعكس غادي ينشف.
والبطاطا حتى درتها في كيس بعد ما تكون ملحتها، ودرت شويه البزار وشويه الزيت وشويه الكمون، خلطتهم وسديت عليها حتى هي. ولازم انه الاكياس تكون متحكمه، يعني مقفوله مزيان ما كتنفش. بالنسبه لطريقه الطهي كتدخليهم الفران وما كديريهمش ما تيكونوش قراب للسطح الفوقاني ديال الفرن، يعني ما يلمسوش الفوق. يطيبوا على درجه حراره 200 حتى كيطيبوا. انا هنا خداو لي بالنسبه للدجاج خدا لي تقريبا ساعه وما كاملاش، يعني كيبقى بحسب الحجم ديال الدجاج او اللحم اللي استعملتيه، ولا يعني كيختلف الوقت. وهذا هو الشكل ديالهم بعد ما طابوا. انا هنا كان ممكن ان مازال نخليهم الا بغا ياخذوا اللون محمر اكثر. انا اكتفيت غير بهذا القياس وخرجتهم. خرجوا لي سائل كتير لان بهذيك الاضافه ديال البصله ومع الدجاجه طلق سائل كتير. انا فقط هنا عريت عليهم شويه باش غنعاود ندخلهم الفران باش ينشف لي السائل شويه. وهذا هو الشكل ديالهم، تيجي لذيذ وبنين وما كيجيش ناشف، كيجي شويه فتي. طريقه للتغيير فقط. هي ممكن كذلك تستعملي حتى الدجاج دير بحال شكل المرقه في كيس، يعني كديري الدجاج والخضره ولا اللحم والخضره والمسائل كامله وكتسدي عليها وتدخلي الفران، حتى هي كتجي نتيجه زوينه. المهم في هذا انه ما ديريش الحاجه اللي ما ذكرتهاش من الاول، ان ما ديريش البلاستيكه مباشره فوق اللاطه ديال الفرن. حاولي انك ديري الصحن ديال الدجاج من تحت اولا ديال اولا صينيه اولا اللي بغيتي باش تبقى جامعه لك البلاستيكه حتى لا حليتيها يبقى المرق لداخل. وهذا هو الشكل ديال الاطباق ديالي شاركت معكم، نتمنى ان تعجبكم، نتمنى الفكره تنال استحسانكم. البطاطا كما بان لكم هنا انا درتها بالقشره، ممكن تزولي القشره، انا كتعجبني بالقشره. الا كانت قشرتها شويه رقيقه ونقيه كديريها. يمكن كذلك تعمريها من الداخل، يعني الدجاج تاخديه وتعمريه من الداخل حتى هو كيجي زوين ولذيذ بزاف. كتبقى فكره للتغيير فقط الا توفر عندك هاد الاكياس. كنتمنى عفوا اقتراح اليوم يعجبكم وينال استحسانكم، وما تنسونيش دائما من تشجيعاتكم ومن دعمكم. غنخليكم على امل اللقاء بكم في فيديو جديد بوصفه جديده، دائما مع ديليتسيا. دمتم في امان الله ومع السلامه.